عراق 4 حروف اليمنى مال حسين، تبيع الحرمة الاسهام وتجي بتشرين ترفع لافتة لا يذبح الرضع. كلنا نعرف فجارك يا الحسين، الشمر ونذكره بعد اسمك هضيمه، واذا ترجع لهذا الوطن مولاي يقتلونك ويخفون الجريمة، واذا من اليتيمة انجرت اقراط عندنا هنا يبيعون اليتيمة. منتدى كتابات للشعر الشعبي. حسن الشبلي يقول: الحسن يبقى يضمد بيه جفه لاجوا ضيوفه، بكثر صفح الصوان الباب دوم مقشط جفوفه، لون من عند ابو محمد خنصر ماشي للكوفه جا كسر قوس الصياده، المبرد ما يلحق عليه ببيت الحسن لاغينه، بقى بس حايط الكعبة ما حد بيه سكاكينه، قسم من اذنه ظل يشبع او قسم ظل يشبع بعينه، وخلي يكرم حاتم بحصانه. من الخادم المخلص حسن الشبلي الى خادم مخلص اخر حسن ميري، محيا ببركة محمد وآل محمد. بما أنه الحسين سلام، فالحسين عليكم ورحمة الله وبركاته. بالطف لو ان عندهم باب ملها الكافل كان لخت باب ملها، بالطف لو ان عندهم باب ملها الكافل كان لخته، حس فاضل يحشم باب ملها، حس فاضل يحشم بابا ملها، جربتك عطش بشفايف رقية. الحسين انظر وبناته من ضربهن ينشدن، والفجحن من ضربهن، انظر وبناته من ضربهن ينشدن، والفجحن من ضربهن يخسل قلك ضربهن، يخسل قلك ضربهن، من ضربهن القمر عالرمح وعيون الرقية. أمل ما عدها بالطف يد أملها أخوها، أمل ما عدها بالطف يد أملها أخوها، وخلى جفه يدملها، ما قصر الكافل يدملها حياته ومستحي من الهاشمية. المصايب چلچلن يا حسين والوان ظهر ومال غير الدمع، والوان شفت بالطف يا خويا اشكال والوان، شفت بالطف يا خويا اشكال والوان، العطش نشف دمع بنتك رقية. وكلنا نعرف فجارك يا الحسين، كلنا نعرف فجارك يا الحسين، الشمر ونذكره بعد اسمك هضيمه، واذا ترجع لهذا الوطن مولاي يقتلونك ويخفون الجريمة. هنا يضيع فجارك يا الحسين، من وادم ذو خبره وقديمة، واذا من اليتيمة انجرت اقراط عندنا هنا يبيعون اليتيمة. كلنا نعرف فجارك يا الحسين، الشمر ونذكره بعد اسمك هضيمه، واذا ترجع لهذا الوطن مولاي يقتلونك ويخفون الجريمة. هنا يضيع فجارك يا الحسين، من وادم ذو خبره وقديمة، واذا من اليتيمة انجرت اقراط عندنا هنا يبيعون اليتيمة. وكم عبد الله عندنا بلا ذنب راح، وكم مسكينة عاشت بالهضيمة، وكم القاسم بلا زفة مذبوح، وكم القاسم بلا زفة مذبوح، وكم أم عاشت القصة الأليمة تاهت، والطمع عامل يحكمون وما نعرف الجربة من السليمة. تاهت والطمع عامل يحكمون وما نعرف الجربة من السليمة. عراقك ضايع تلاحقنا مولاي، عراقك ضايع تلاحقنا مولاي، حل سوينا أذتنا ناسك، وإذا يطون حكم الري الحسين من باكر يدورون على راسك. عراقك ضايع تلاحقنا مولاي، حل سوينا أذتنا ناسك، وإذا يطون حكم الري الحسين من باكر يدورون على راسك. وأما رسالة، قربت الانتخابات وبدت تباع الأصوات، قالوا بيع صوتك نطبيه 50، قالوا بيع صوتك نطبيه 50، وقلت لهم أفعل الزلم ما تخضع، ما بيع العراق الخاطر الدينار، أبي وحر ولغير البار ما أركع، من أوسع أبواب البوق ما طبيت، ومن أوسع أبواب العوز جاي أرضع. عراق 4 حروف اليمنى مال حسين، عراق 4 حروف اليمنى مال حسين، وبتقسيم اصابع سيدك تقنع، اذا تقتنع نسلك من هذاك الشاف محبس قال قص الخنصر ويطلع. من تبيع صوتك لا تجي ويا الناس والذم السياسي اللي بالشعب يقمع، تبيع الحرمة الاسهام وتجي بتشرين ترفع لافته لا يذبح الرضع، تبيع الحرمة الاسهام وتجي بتشرين ترفع لافته لا يذبح الرضع. اذا عندك مريض تروح للعباس، عراقك هم مريض اشبيك ما تفزع، روح وحلفه بخته وقل له يا مولاي بغرب الوطن ردنا للوطن يرجع، بغرب الوطن ردنا للوطن يرجع. والسلام عليكم.